السلام عليكم شباب، بخير؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وفي احسن الاحوال. بالنسبه لدرس اليوم غيكون على لا كونتينيتي دين فونكسيون نيميريك اللي هو الاتصال داله عدديه. هو اول درس بالنسبه لثانيه بكالوريا واللي هو ايضا مهم جدا وغادي نلقاوه في الوطني. لهذا الشيء حاولوا انكم تركزوا معايا مزيان وتجيبوا ورقه وستيلو حداكم وتقيدوا تنوطيو اي معلومات عتفيدكم. اول حاجه نبداو بها هي كونتينيتي دي فونكسيون نيميريك. امتى كنقولوا راه واحد الفونكسيون راها كونتينيو؟ القاعده كتقول لنا اون دي كو لا فونكسيون اي فونكسيون لا فونكسيون est continue, c'est-à-dire متصلة au point x0 في واحد البوان x0 اللي كيكون هما عاطينا باش نتحققوا من الاتصال ديال ديك الداله فيها سي. اذا شنو؟ اذا حسبنا الليميت x طون فيغ x0 f ل x كتساوي f ل x0، اي كنمشيو ناخذ داك العدد اللي قالوا لنا شوفوا او بينوا على راه ديك الداله متصله فيه، وكنديروا ليميت x طون فيغ داك العدد f ل x كيعطيونا الداله كتساوي ليماج ديال داك العدد. نعطيو مثال باش نزيدو نفهموا هاد الفقره مزيان. اكزامبل l'exemple اش كيقول لنا مونطري كو لا فونكسيون f est continue point x0 égale 1. يعني قال لك بين باللي الداله f راها متصله في واحد النقطه كتساوي 1. عطاونا الداله، عطاونا ليماج ديال ديك الداله. يعني شنو بقى لينا حنايا هو نطبقوا القاعده. عندنا ليميت x طون فيغ لاياش. شنو هو x0 عندنا هنايا؟ هو 1، هو هذاك. f ل x كتساوي ليميت x طون فيغ الواحد f ل x شنو هي x au carré ناقص 6x بلس 5 sur x moins 1 إيكالا. إلا مشينا عوضنا نيشان حيت هنا عندنا عدد 1 ناقص 6 ناقص 5 زائد 5 صفر، صفر على صفر، فورم انديتيرميني. فورم انديتيرميني شكل غير محدد. شنو خصنا نديرو ليه؟ خصنا نحيدوه. يعني شنو؟ ما خصوش يبقى داك الفورم انديتيرميني. ليميت x طون فيغ 1 f ل x اللي هي هذه. حنايا نحاولوا نعملوا الفوق حيت حنا عوضنا بواحد الفوق. شنو لقيناه كيساوي صفر. يعني الواحد هو الغاسين ديال هاد الداله اللي الفوق. يعني نديرو x ناقص 1 عامل x 5 على ناقص 1 هي ناقص 5 على x ناقص 1. كتمشي x ناقص 1 مع x ناقص 1 كتبقى لنا ليميت x طون فيغ 1 x ناقص 5. دابا نمشيو نعوضو نيشان. عندنا 1 ناقص 5 هي ناقص 4، وناقص 4 شنو هي ليماج ديال 1. يعني هنايا ملي حسبنا ليميت x طون فيغ x 0 ديال f ل x شنو لقيناها كتساوي ليماج ديال 1. في هاد اللحظه اش كنقولوا بويسكو هادشي راه داخل في الريداكسيون باش تعرفوا. بويسكو ليميت x طون فيغ 1 ديال f ل x إيكالا شنو؟ إيكالا f ل 1. alors ou bien donc alors f est continue au point x0 égale 1. هاد بويسكو الوغ هادو عافاكم حاولوا ما تنساوهمش حيت نتوما كيبانوا لكم عاديين ولكن راهما الريداكسيون باش تبين الاستاذ في الوطني اللي غيصحح لك الامتحان ديالك بلي راك فاهم. دابا ندوزو لثاني فقره اللي هي الكونتينيتي ا غوش على يسار اي ا droite et à droite على اليمين. يعني كنشوفوا الاتصال على اليسار وعلى اليمين. القاعده اش كتقول لنا هنايا؟ كتقول لنا on dit que la fonction est continue au point
x0 سي. سي هنايا عندنا جوج حوايج. اول حاجه سي اف est continu à droite de x0 et f est continu à gauche de x0. يعني ملي كيقول لك هنايا ادغوات و اغوش كتكون في ديك الفونكسيون اللي كيعطيوها لك فيها دي بارتي دو بارتي، يعني بارتي فيها على اليمين وبارتي على اليسار، يعني ما فيهاش غير بارتي وحده بحال هنايا كيكونوا فيها دو بارتي. نعطي دابا اكزامبل. ياك كتمشي تحسب الكونتينيتي الاتصال على اليمين وعلى اليسار، ملي كتعرفها راه متصله على اليمين ومتصله على اليسار فكتقول باللي راه ديك الفونكسيون راه كونتيني في اكس زيرو. الا مشيتي حسبتي الكونتينيتي لقيتها كونتيني ا دغوات وما كونتينيش ا غوش، سيتادير ديسكونتيني ا غوش غير متصله يسارا، كتقول فراها اف ديسكونتيني، يعني خاصها تكون متصله ا دغوات و ا غوش. الا كانت ما متصلاش غير في جهه وحده فكنقولوا ديك اف راه ما متصلاش كاع. نعطيو اكزامبل. الاكزامبل اش كيقول لنا؟ كيقول لنا سوا اف لا فونكسيون نيميريك ديفيني بار، عطاونا لي فورمول ديال لي دو فونكسيون، بعدا قال لك étudier la continuité à droite et à gauche de la fonction en x0. اولا شنو غتمشيو نديرو؟ كما العاده اولا بعد اول حاجه اللي خصكم ديما تراعيو ليها هما تحسبوا ليماج. باش تعرفوا ليماج حنا امتى كنقولوا راه ديك الحاجه راه متصله؟ الا كانت كتساوي شنو؟ كتساوي ليماج، يعني ليميت بعدا نديرو étudier. هنا راه هادشي راجع لاش الريداكسيون. étudier la continuité à gauche de x0 égale 0 à gauche، يعني نديرو x tend vers لاش 0 moins à gauche 0 moins، يعني شنو نديرو هادي. استسمح بعدا قبل خصنا نكونوا عارفين ليماج ديال زيرو اللي نمشيو نحسبوها في هاد الفونكسيون. علاش اختاريت هاد الفونكسيون ما اختاريتش هادي؟ حيت هنا قالك اكس انفيريور او ايغال، يعني هنا هاد راه تقدر تساوي ليا صفر، يعني نمشي نحسب هنايا ليماج ديال صفر. 3 ناقص صفر اللي هي شنو؟ هي صفر، يعني عرفنا ليماج ديال صفر هي شنو؟ هي 3. حيتاش هاد 3 هي اللي غادي تعاوننا باش نعرفوا الكونتينيتي ا غوش و ا دغوات ياكو. يعني étudier la continuité à gauche de x0 درت x tend vers 0 moins، اش ناخذ هادي ولا هادي؟ هنا اللي هناخذ 0 moins راه هي الخط، هادي 0 اليسار شنو هو 0 moins واليمين 0 بلس. عقلوا على هادي مزيان، يعني 3 moins x au carré. الا مشينا عوضنا شنو غنلقاوها 3 و 3 شنو هي اف ديال 0، هي ليماج ديال صفر، يعني نقولوا اف اي كونتينيو استسمح طفى التليفون. والمهم نكملوا. كنت وصلت في اف اي كونتينيو ا غوش دو اكس 0. صافي هنايا ساليت لا كونتينيتي ا غوش دو اكس 0. اش مشي شنو غندير؟ لا كونتينيتي ا دروات دو اكس 0. شنو غناخذ هادي حيت قلنا 0 بلس كاينه من هذا الجنب ادغوات هي 0 بلس، يعني ناخذ كبر من صفر اللي هي هذه. مشيت خديتها درت بعدا الريداكسيون زوينه étudier la continuité à droite de x0 égale à 0 limite x tend vers 0 plus. مشيت خديت f ل x في x supérieur à 0. من بعدها رومبلاسيت عادي حيت عندي نومبر 0 moins 3 هي moins 3، 2 fois 0 هي 0 moins 1 moins 3 تساوي moins 1 égale 3. يعني 3 شنو هي ليماج ديال صفر، يعني f est continu à droite de x0 égale à 0.
دابا هنا درت ليهم غير هادو، ما زدتش الديدكسيون الاخرى ياك، زعما اف راها كونتيني في ديك البوين x0 ايكال 0، حيت هما في السؤال على حساب السؤال. شوفوا السؤال اش قالوا لنا، ما قالش لك نيشان étudier la continuité de la fonction en x0 égale 0، نو قال لك à droite et à gauche. كون قال لك غير نيشان étudier la continuité de la fonction en x0 كنكتب ليهم f d'après 1 et 2 ياك، وندير على هذه 1 وهذه 2. la fonction f est continue au point x0 égale 0. وبهذا نكونوا سالينا البارتي 1 من الدرس ديالنا. نتمنى تكون عجباتكم، وندوزو البارتي 2. الله يعاونكم، الله يسهل عليكم، ونتمنى انكم تحاولوا يعني تخدموا بجديه، لان هذا العام هو العام الاخير، وفي الامتحان يعز المرء او يهان. ونتمنى انكم تجيبوا نقاط اللي تحمر الوجه وتفرحوا ريوسكم وتفرحوا والديكم معكم. ما تنسوش ابوني للقناه وجيم الى عجبكم الفيديو واستفدتوا منه، وبارطاج مع الاصدقاء ديالكم. وشكرا لكم بزاف بزاف.